على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله العظيم. رئيس الحفلة المبجل والمغترفون من الفضالة النبوية، هذا شرف لي عظيم أنكم أتحتم لي هذه الفرصة الذهبية للمساهمة في هذه الحفلة النورانية لألقي ضوءا على السيرة النبوية التي يعتر نشر ذكراها القرون، فإنكم تستحقون مني الإجلال والتقدير البالغين على هذا الإكرام والإعزاز. أيها الحاضرون الكرام، إنكم على علم جم أن سيد الكونين محمدا العربي قد بعث في بلد من عرب، آنذاك كان لسوق الظلم والعدوان والقتل والإغارة والسرقة والنهب وقطع الطريق والميسرة والقمار نفاق ورواج عام في كل ناحية من نواحي العرب، وكانت الأصنام والأوثان تعبد في كل بيت من بيوتها، وكانت في الكعبة التي بناها إبراهيم وإسماعيل عليهم السلام لعبادة الله وحده 360 صنما يعبد كل حين وآن، فنهى النبي الكريم الناس عن عبادة الأصنام وغيرها وأمرهم بعبادة الله وحده ودعا إليها، فآمن كثير من الناس بدعوته واعتنقوا الإسلام، فطفق كفار مكة يؤذون رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه الذين آمنوا أشد الإيذاء، ولكنهم تحملوا كل ذلك بصبر وثبات ولم يمتنعوا عن أمر الدعوة ساعة. نتيجة لهذه الدعوة والتوجيه هاجر المسلمون ونبيهم أوطانهم وأموالهم وغادروا بيوتهم مضطرين، وقالوا بطيب أنفسهم ودعا أيها الوطن العزيز في سبيل الدين، ولكنهم لم ينزلوا عن الدعوة في أي حال من الأحوال وما طابت أنفسهم بذلك. أيها الحاضرون الكرام، لما بلغ المسلمون إلى المدينة المنورة بهجر بيوتهم واستوطنوها، تصدى كفار مكة وأعداء الإسلام لأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة المنورة، حتى وقعت حروب طاحنة ومعارك حاسمة بين المسلمين والمشركين، وكانت الحرب بينهم سجالا، ظهر عليهم المسلمون تارة وغلبوا تارة أخرى. وبالجملة جاء ذلك اليوم الموعود المسعود بعد ترقب شديد وانتظار طويل، الذي دخل فيه المسلمون مع رسولهم صلى الله عليه وسلم في مكة المكرمة منتصرين ظافرين، كما أشار إليه القرآن الكريم: لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فلما دخل النبي صلى الله عليه وسلم الكعبة طهرها من الأوثان والأصنام وهو يتلو: قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وجاء أعداء الإسلام إلى سيد الكونين ملقين في أعناقهم ربقة العبودية، فصفح عنهم النبي الكريم الرؤوف الرحيم بقوله: لا تثريب عليكم اليوم اذهبوا أنتم الطلقاء. هذه ملامح من سيرة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم أمطر شابيب رحمتك ورضوانك وحبيبك خير الخلق كلهم وارزقنا اتباعه واحشرنا معه. أكتفي بهذه الكلمات الوجيزة البسيطة، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.